الله، السلام عليكم شباب. وجبة طيور حب انجليزي شباب، كمية محدودة، طيور صحة ونظافة خير من الله، اشكال كلش حلوة، double factor، احجام بيهن امانة الله، بيهن طيور بحجم الكوكتيل. شوفوا شباب، صحة ونظافة وشكل حلو. سعر الزوج 65,000، سعر الزوج 65,000. مكان بغداد الحسينية مال راشدية. الرقم مالتي راح اخليه بالوصف، اضافة الى الرقم مالتي الروابط مال قنواتي الاولى والثانية. اللي يحب يشترك ويانا نتشرف بيه وعلى راسي. هاي اشكال الطيور قدامكم، مكان بغداد الحسينية مال راشدية. وهاي الطيور خير من الله، طيور كلش حلوة، هاي الطيور كلش حلوة. تحياتي للجميع وإن شاء الله موسم خير على الجميع. مكان بغداد الحسينية مال راشدية.